شمس العاشي قد غربت واستعبرت عيني من الفرقان على الشفاق. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحة جيدة، وعواشركم بروكا. الله يدخل عليكم هاد العيد بالصحة والسلامة وباش ما كتمناو وبطولة العمر ان شاء الله. دونك هذا الفيديو كما كتشوفوا غادي يكون خاص بتحضيرات ديال عيد الاضحى. غادي ندير الجزء الاول والجزء الثاني. دونك الجزء الاول غادي يكون فيه التقديه اللي كنحتاجو في العيد. المهم التقديه اللي كنحتاجو ديال عيد الاضحى، العطريه، الماكله، داكشي اللي كنحتاجو. والجزء الثاني بيان سور ما غاديش يكون في هذا الفيديو، غادي يكون فيديو جديد غادي يكون خاص باللوك تاع العيد. غيكون تكون جلابه والمكياج اللي كيدار نهار العيد. دونك خليكم معايا، ما تمشيو فين، نمشيو نشوفوا التقديه ديال العيد الاضحى. باي باي. دونك انا رجعت لكم، هذه هي التقديه ديال العيد الكبير اللي خديت. فوالا غادي نوريها لكم دابا هكا اون غرو، عاد غادي نشوفوا لي ديتاي. فوالا يلا خليكم معايا باش نشوفوا شنو كاين هنا. دونك نبدا على بركه الله. شنو خديت؟ اول حاجه خديت هادو، خديت ارزا، فاني، خديت الخمارات وخديت الكاكاو. دونك خديت هذه الباكيه الاخرى ما عرفتش فين هي. هذه هي زوينه، البودره ديال الكاكاو حتى هي جربتها زوينه. دونك فوالا هادو كنبغي نصايب الكيك، وهذا ما كيخطاونيش من الدار ديما عندي. المهم هذيك لاحظوا بلي راه خديت التقديه ديال الشهر ومع جات مع العيد. دونك كاينين دي تروك ديال العيد وكاينه التقديه ديال الشهر. فوالا قلت لكم خديت الكاكاو والخمارات والفاني. فوالا خديت العطريه، هادو راه كلشي كيعرفهم كاينين في مرجله في اسواق السلام. هذا الثوم بودره، خديت لوريغون الزعتر، وهنا الميلونج ديال العطريه ديال الحوت، وهذا ديال الشاورما. زوينين عاد كنجربهم كيخليو واحد المذاق واعر في الماكله. خديت هادو الدويمات ديال الثومه كيعجبوني. خديت هذا الصلصه ديال البيشاميل، واخا كنصايبها في الدار مي كنبغي شي مرات كنكون زربانه، كنبغي نكون ديجا عندي واجده دغيا كنديرها في دغيا كنديرها في هذا فوق البوطه صافي كتولي ليا البيشاميل دغيا جاهزه. شنو تاني؟ راجلي كيبغي هذا الفلون، هذا كيحماق عليه ديال الفاني. خديت منه 6، هذا الباكي فيه 6 1 2 3 4 فيه 6 الوحدات زوينين كيجي بحال هكا. خديت هذا حيت ديجا عندي السميده، خديت هذا غير صغيور، كنبغي ندير ليعقوب هكا السميده نطيبها ليه نديرها ليه في الدار زوينه كتشربها كتعجبو. كنزيد لي معاها فرينيجه كتجي واعره. خديت الشعريه الصينيه نطيب بها بريوات. شنو تاني؟ خديت هذا الدقيق الفور بلوتو، هذا ديجا هو عندي، بغيت غير ناخذ منه شويه نزيد شويه باش نكمل الشهر. خديت لا كريم شونتي حتى هي، هاي هذه، الملحه. وخديت عاوتاني شنو هادو لي ساشي ديال البوبيل حاشاكم، هذه كيجيو ساهلين دغيا كتغسلي هذاك البوبيل وكتفرشيها عليها صافي كيجيك ساهل، حتى هذاك ما تيتوسخش لك، يعني ما تبقايش اشاك فوا تبقاي تغسليه فيه. المهم كديريها لك كتجمعيها وكتهزيها وتتلوحي صافي كيجي تري براتيك وفيهم ريحه ديجا ريحه زوينه. شنو خديت عاوتاني؟ خديت بابي الومنيوم، هذا ما عقلتش عليه شحال كيدير، فيه 8 متر. ها هو خديتو من المرجان. شنو تاني؟ خديت لا كريم فريش كنحتاجها في الكراطا في لي بات بلا صوص بلونش زوينه، هذه ديال ميغل، هاي زوينه كدير 8 دراهم، هذه فنه. فوالا دونك هادو كانوا اون بروموسيون. خديت 3 في 3 خديت 6، ها هما ديال الطون. شنو تاني خديت
هاد البابي هذا، خديت غير صغيره ما بغيتش ناخذ كبيره حيت عندي ديجا داك الرولو. خديت الزيتون مشرمل، شحال هنا كاين. هاد البواطه دايره 10 دراهم. انا ديجا اللي هزيت عبرت ملي عبرنا لقينا 10 دراهم. فوالا زوين، هو كيعجبني، كنحطو ديما نحطو هكا في الطبيسيل مع الماكله كيجي زوين. خديت سلطان، خديت اتاي، خديت كيري، هذه اليعقوب حيت ما فيهاش دهنيات، هذه زوينه كنعطيها ليعقوب كيحماق عليها وكندير ليه حتى في الصوبه كتعجبو. فوالا كيري. خديت القهوه اللي كطيب، فوالا هي ديال الناس اللي زوينه كدير 20 درهم، ما غالياش بزاف، زوينه. شنو خديت ثاني؟ خديت لي بات، فوالا طاحت لي في الحمام ما فهمتش. خديت هادو دايرين فيهم بروموسيون تا هما، جوج باكيات كبار ديال 6 كيلو تا هما زوينين. تعجبني هاد الطريه، ما كتعجن والو، واخا تفوتي لها الطير ما كتعجنش. صافي خديت مطيشه الحك، خديت منها 3 ها هما. الزبيب بيان سور ها هو، البارح داير لي 65 درهم الكيلو. فوالا انا خديت هاد شويه، شحال 15 درهم هادي. خديت المشماش ها هو، المشماش كتبغي ديريه بحال هكا مع الحيمه كيجي زوين. هذا 26 درهم، هاد شويه 26 درهم. خديت البرقوق ديال 700 ريال ها هو. خديت بابي جينيك، ديجا عندي خديت غير هاد الصغيره، ما عرفتش شحال كدير، وقيلا 7 دراهم جو بونس. المهم فيها 4 ديال لي غولو، ديجا عندي بغيت غير نزيد منه صافي. شنو خديت؟ هذا فيري، هذا ما بقاش عندي ديال ما بقاش سالا ليا التين، دونك خديت هذا ديال الحامض حتى هو زوين. هاواي حتى هي مع هاد الصهد ما كتحيدش عندي هاواي من الدار. شنو تاني؟ خديت دانونات، ولدي التضامن ما بغى ليا غير يومي صافي، دانينو ولا حتى شي حاجه، ما كياكلش شي دانون من غير يومي. نورمالمون ما خاصنيش نعطيه ليه فهاد لو موا ديالو ديال 8 موا، مي بون ما عرفتش. قولوا لي شنو اللي كتعطيو لوليداتكم، حيت انا ما كيبغيش ياكل ليا كاع دانونات، كيبغي ليا غير يومي ودانات صافي، كنعطيهم ليا مره حيت ماشي ما مزيانش تعطيو ولادك هادشي دابا، ولكن هو تيبغي مره تنعطيه. وبغيت نشارك معكم اوسي هاد المعلقات هادو زوينين ديال العود، كيجيو على هاد الشكل هذا زوينين، دايرين 15 درهم. تقدر تحطها بحال هكا في الكوزينه كتعطيو نظر زوين. فيها 3، فيها هادي بحال هكا، فيها هادي، فيها الفورشيت وجوج ديال هادو. خديت عاوتاني هادو ديال المايس، دونك 3 كيجيو هكا. حيت ديجا كندير السلطه ديال الروز، وخديت المايونيز هادي، خديتهم هادو بجوج زوينين. خديت دايرين بحال هاد التوباك، فيه 3 ديال القراعي، 2 ديال سالي كروا وواحد ديال جافيل، ب 24 درهم مزيانه. خديت قرعه ديال الزيت ديال زيت العود، هذه خديتها صغيره غير باش نديباني بها حيت سالا ليا الزيت اللي عندي، حيت ديجا كيجيب لنا واحد السيد من البلاد، دونك هذه خديت منها غير قرعه صغيره. فوالا خديت هاد البابي، ديجا عندي رولو ديال الكوزينه، دونك خديت غير هذه صغيره. خديت رابعه ديال الثومه، درتها ديجا درتها في هاد الخنيشه ديالي كنعلقها في الكوزينه كنشوفها معاكم. خديت اليعقوب دلال، كيديروا 11 درهم في مرجان زوينين. هادي خديت كنور ديال الثومه، ديجا كتحمقني الثومه دونك ديما عندي هاد الكنور. خديت الفرomاج احمر، هادي كدير 19 درهم وفاصله 55، نقولوا 20 درهم. خديت الفيرميسيل باش ندير البرايوات، كيقولوا لي ديال الروز حتى
ملي ما عمري ما جربتها، دونك قولي واش هذه ولا ديال الروز اللي احسن، خليوها ليا تحت في لي كومونتير. فوالا خديت هاد الشوايه هذه زوينه، كتجي على هاد الشكل هذا، حتى هي كاينه في مرجان دايرين بزاف. خديتها بالقضبان ديالها، ها هي ديال العود والحديد غليظ مدوبل ماشي رقيقه زعما يتهرسوا ولا هذا، زوينين عجبوني. وخديت هاد الباكيت على هاد الشكل هذا كتفرشيه في لي تيغوار، ولا تقدروا ديروه في الثلاجه باش ما توسخش ليكم، في البلاكار زوين كيخلي داك الشيء نقي وزوين. فوالا دونك خديت منه جوج، واحد في هاد الشكل واحد في هاد الشكل. خديت البلاستيك ديال اللحم، هاد الباكي ب5 دراهم كيجي فيه 50 بياس. خديت القهوه هذه ديال نيسلي كدير 20 درهم زوينه. بابي الومنيوم حتى هو خديتو، ها هو فيه 8 متر. شنو بقى ليا دونك بقى ليا البيض ها هو بلاطو ديال البيض في مرجان دايرينو ب 24 درهم، كان ديجا في الايامات العاديه ب 35 درهم 35 درهم، ودابا مع المناسبه ديال العيد ردوه ب 24 درهم. دونك سي اون بون ايدي مزيانه، هميزه زوينه. دونك وصلنا للنهايه ديال لا فيديو، كنتمنى تكون عجباتكم واستفدتوا زعما من لا فيديو، عرفتوا بعض الاشياء اللي يمكن تقداو في هذه المناسبه المباركه. دونك كيف ما قلت لكم في الاول ديال الفيديو، دونك هاد لا فيديو غادي تكون الجزء الاول من تحضيرات عيد الاضحى، وعاد غادي يكون الجزء الثاني ان شاء الله فيديو اخر غادي يكون خاص باللوك اللي غادي نلبس في نهار العيد والمكياج اللي غادي ندير ديال المناسبات. دونك فوالا، الا كان عندكم شي تساؤلات خليو لي دي كومونتير، وما تنساوش ديروا لي ابوني الى اول مره كتشوفوا لاشين ديالي، وضغطوا على الجرس باش يوصلكم اي جديد ديالي، اي فيديو يوصلكم نتوما الاولى. وما تنساوش لي دي كومونتير. دونك كنبغيكم بزاف، والسلام عليكم الى فيديو جايه، باي باي.